الوضع كثير حلو، يعني العالم يطلعون كل مساء هيك، والجمعة يعني أكثر شيء الجمعة يعني العالم يعني مجتمعين هون أكثر يعني، وحتى الأولاد يعني مرتاحين هون، يعني بشكل عام حسك الجو كثير منيح، ما في شيء يعني. هلا نحن بالحسكه والوضع الحمد لله تمام، وليكنا طالعين ومبسوطين، وهي صار اكثر من مرة بنجي لهون وعم نطلع من 8 للوحدة كمان، وعم نتاخر بسهرتنا، والوضع تمام وامان، والامان بايد الله.